كان لما اكتشف في بداية السبعينات، يعني مع تخرج الإنسان وبداية دراسات العليا، أن الباحث الذي يضع أي حبة للنملة يجد النمل يقسم الحبة نصفين. يدخر، تقسم الحبة نصفين، لأن لو ظلت كما هي لنبتت، فإذا نبتت لن يستفيد النمل استعصت عليه. خلاص سبحان الله. صحيح. فلما تكتشف سبحان الله، الباحث ظل وراء النمل حتى رجل زراعي زميل فاضل، فوضع للنمل حبة الكزبرة. حبة الكزبرة هي الحبة الشاذة الوحيدة، مش شاذة في خلقها، لا شاذة عن القاعدة، يعني أنها لو قسمت إلى نصفين تنبت. فوضع حبة الكزبرة للنمل، قسمتها النملة أقساما ثلاثة. الله أكبر. حتى لا تنبت. حتى لا تنبت. من علمها؟ سبحان الله. هنا تذهب فورا إلى سورة طه. قال القرآن على لسان فرعون: قال فمن ربكما يا موسى؟ هذا سؤال تقولون عنه في اللغة سؤال من جاهل بالحقيقة. صحيح. فيجب أن توضع أمامه جميع المستندات التفصيلية حتى توضح. لكن سيدنا موسى أوجز القضية، قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. فرعون سكت، وتؤلف فيها مجلدات. خلاص، أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. يخرج الفرخ الصغير من بيضته فينقر الحبة في الأرض، وينزل العجل من بطن أمه فيرفع فمه إلى أعلى. من علم هذا أن رزقه إلى أعلى من مستواه، وهذا رزقه تحت منقار أو تحت رجليه. سبحان الله. ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. يتدرج العلم الحديث ويضع العلماء للنملة قطعتين من معدنين مختلفين. طيب. هذا معدن الألومنيوم وهذا معدن الحديد، ودهنوا وصبغوا يعني غلفوا كل المعدنين بسكر. نعم. مادة محلى. خرجت النملة من جحرها، تحسست القطعة الأولى، هي تعرف أن هذا ألومنيوم وهذا حديد. سليم. فذهبت إلى الجحر وجاءت بزميلات 8 نملات. حملت قطعة الألومنيوم وأدخلوها إلى جحر. طيب. ثم عادت بعد مدة وتحسست الأخرى، جاءت ب 24 نملة.